مرحبا بكم صديقاتي في قناة روزا وورد. ان شاء الله الفيديو تاعي يلقاكم بصحة وعافية. تحياتي اليكم في كل مكان. على بالي طولت عليكم وطالت الغيبة، الله غالب كانت عندي شوية ظروف، وعلى بالكم كي تعود الانسان نفسيته تعبانة كلش يدرح فيه وما يقدر يدير والو. المهم ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد اليوم، راح نوري لكم روتين بسيط، يعني روتيني قبل النوم. راح ندو افكار بعضنا، وان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. هنايا كنت déjà راني دوشت ونشفت شعري بالسيشوار، وراح نوري لكم هذا المشط الحراري من انزو. عجبني ياسر ياسر، حبيت نشاركه معكم. هايل، هكا تخدموا به ساهل وتمشطوا، يعني ابهرني في النتيجة نتاعو. صنع ايطالي ودرجة الحرارة نتاعو عالية يعني جدا، يعني الشعر يكون frisé ولا يكون خشين راح يجبدوه normal. والله كي استعملته on dirait راني ندير في ال lisseur normal، وعجبني انه ما يحركش الشعرة ويخليها lisse و en même temps تكون مكسله. راني حطيت لكم رابط المتجر اللي شريته منه، تقدروا تواصلوا معها، راهي دايرة promotion. هنايا عندي واحد l'astuce نديرها لشعري قبل ما كي نعود راح ندهنو ولا كي ندير ال sérum انا نستعمل فيولا. هذا نحكم هذايا المعطر تاع الجسم ولا كل واحد واش يسميه، مهم ندير منه غير شوية مع السيروم، يعني قطرات مع السيروم، ونحركه مليح وندهن به الاطراف تاع شعري. راح تبقى ريحته تهبل وتقعد فيه لمدة طويلة. ما ديروش في la racine، ديروا غير في les fourches كيما نقولوا. هنايا البشرة نتاعي ننظفها مرتين في الاسبوع بال toner. انا استعملت ال toner هذا من The Ordinary، عجبني بزاف، surtout للبشره الدهنية اللي فيها المسامات اللي فيها les points noirs. عجبني هايل هايل، ينحي les taches، ينحي الدسه، ينحي الدنيا كل. وانا ما استعملش les cotons disques، نحسهم شوية حرج على البشرة، نشتي نستعمل القطن. هنايا القطن عادي اشروه غير ب6000 sachet قطن هكا تشروها من عند ال pharmacie. استعملوا القطن خير، ننصحكم surtout الناس البشرة نتاعها حساسة ما تستعملوش les cotons disques، parce que les cotons disques جايين حرش. هنايا شوفوا كي نمسح البشرة نتاعي ولا الوجه نتاعي بهذا ال toner راح يضوى، وبالمده والمداومة راحت لي الدسه. يعني كنت انايا بعد ما زيدت جاتني الدسه، جاوني les taches في وجهي والله كل راحوا، والناس كامل يسقسوا فيا قالوا لي واش درتي، وانا استعملت غير ال toner. وهذا ما les produits راح نوريهم لكم. هنايا بعد ما كملت ال toner نخليه ينشف، جبت les sérums تاوعي انا نستعملهم تقريبا يوميا. هنايا vitamine C من La Roche-Posay، يعجبني ياسر، يعني ينحي التصبغات، ينحي même يوحد لون البشرة، ينحي لكم les cernes. وهذا يعني niacinamide acide، يغلق المسامات ويعطي واحد البريق للبشرة غير طبيعي. نستعمل vitamine C ومن بعد نخليه ينشف كي تنشربوا البشرة، يعني لمدة 10 دقائق ولا نعاود نستعمل niacinamide acide بعده. تحبوا تستعملوا كل يوم واحد normal. هذوما المنتجات يصلحوا للبشرة الدهنية وللبشرة الجافة، يعطوا مفعول ولا أروع، يعني ننصح بهم اي وحده. الا كم حابين يعني تشروا من هاد les produits، ما عليكم غير تتواصلوا معايا في الانستغرام اللي حطيته لكم في اول فيديو، ونعطيكم الموقع اللي شريت منه عادي. déjà راهم دايرين promotion نتاع الصيف. المهم البنات كما راكم تشوفوا هنايا راني نابليكي في la peau تاعي. هنايا بعد ما درت les sérums عندي هنايا ال gua sha هذيا، هذا الحجر نديرو به المساج. يصدقوني كنت قبل نستهين به، كنت قبل كي نشوف الخبيرات نتاع البشرة يحكوا عليه كنت ما نامنش، نقول غير تمسخيره. بصح بعد ما استعملت انايا المساج، الروتين تاع المساج للوجه نتاعي، يعني تغير 180 درجه، تغير رهيب. صدقوني المساج كيعود صحيح، كيعود بطريقة صحيحه. وانا هنا نستعمل زيت الصبار، انا باك دايرته في ال flacon هذه تاع ال vitamine C. قلت لكم كي يكون المساج بالطريقة الصحيحة راح يحفز انتاج الكولاجين وراح يقوي عضلات الوجه، راح تكون البشرة نتاعكم مشدودة، والناس اللي عندها التجاعيد ولا عندها الترهلات راح يتشد الوجه نتاعها، راح يتنفخوا الخدود، راح تتعدل الذقن نتاعهم. الناس اللي عندها double chin، اللي عندها الذقن المزدوج راح يدخلهم. الا كم حابين ندير لكم فيديو عن طريقه. المساج الصحي واللي يعطي نتيجة عادي، خلوا لي في التعليقات برك، راح نحط لكم فيديوهات. هنايا بعد ما كملت البشرة نتاعي، هنايا عندي هذا اللوشن ولا حليب مرطب نتاع الجسم من la marque Le Petit Marseillais. عجبني ياسر، ريحته تهبل، surtout هذا تاع noix de coco، ريحته ولا اروع. نستعمله في الجسم نتاعي، يعني في اليدين، في الرجلين، عافاكم الله، نستعمل في رقبتي، في جسمي كامل، ريحته تهبل ويرطب، يعني فعال 100%. فهمتوا البنات؟ انايا يعني اني نشارك معاكم غير حوايج بسيطة، وما تنساوش الى عم يعجبكم نوعية فيديوهاتي اشتركوا في قناتي وفعلوا زر الجرس وشجعوني بتعليقاتكم هكذا باش تحفزوني وديما نحط لكم الجديد. كما راكم تشوفوا هنايا راني ندير في مسك الطهارة. انا نحب ديما قبل ما نرقد نشتي ننظف روحي، نقي روحي، نعطر نفسي، هكا باش كي ينوض الانسان يحس روحه مليح en forme. وهذايا ال magique اللي ما يخطينيش، لازمتني قبل ما نرقد ندير منه شوية هكا، ندير في خدودي غير شوية برك باش العبد كي ينوض الصباح يلقى روحه منور. غير على بالكم مع l'anémie، مع التعب، الانسان ديما اصفر. هيا نطلعوا ال moral لرواحنا وخلاص بال magique و ça y est. هنايا البنات اللي البشرة نتاعهم جافة ومتضررة وملتهبة، ننصحكم تستعملوا Cicaplast، هايلة، يعني مرطب ومرمم في نفس الوقت، يعني يعالج البشرة وفي نفس الوقت يرطبها، ينحي لكم les cicatrices، يبس الحبوب. هذه هي. معليش إلا كم حابين نشرح لكم أكثر على المنتجات اللي تتاكم في الفيديو، ما عليكم إلا أنكم تخلوا لي تعليقاتكم وتشتركوا في قناتي وتفعلوا زر الجرس ليصلكم مني كل جديد. سلام.